كيفكم شباب؟ رجعت لكم مقطع جديد لأنه صوتوا على لعبة الكانتر وأنا هنا نزلت ضد أخي. هاي حنشتري سلاح، اشتري دروعة، حأهجم على أخي. يجي هونيك هو هيك. طبعا اللعبة هي بتنزل على الكمبيوتر بس أنا على الموبايل أسهل. طبعا مثل ما شفتوا هلا قتلني أخي. اللعبة حط لكم رابطها بالوصف، خليكم مع المقطع. شو عم يصير مع أخي؟ صاير هكا طلقة واحدة من نزلني. لا هيك شي صعب يا المشكلة. هجوم بالفرد، ما عاد زاد معي مصاري. حرق اختشى الطلقة. إجباري معي فرد يعني نزلنا إجباري. نشتري الطبنجة 8000، نشتري درع. شو هذا عم يستناني هذا؟ نزلك مثل ال noob هلا. وين ال noob؟ طيب لا ما مات. الله النتيجة 5-0. كتير عشت هالولد. شفت noob بس شو عم يصير معه؟ طلقة واحدة عم ينزلني. نشتري نشتري نشتري. بدي كل يا أخي، كل واحد. غب الطنبور هذا هذا جوا. وينه؟ الله ونعم الوكيل. شو عم يصير معه هذا؟ مشلف ولا شو يعني؟ عشان أعرف إذا مشلف. ما والله دي دمه 40 دمه يا الله. هاي الطبنجة اللي معي عن بعد مئوية بس يعني غب فقعت ما فقعت. أول kill، أول kill، أول kill. الطبنجة تبعك أول kill يا جماعة. أول kill. أسطورة المعلم. هاي في جيبني طلقة واحدة. ليك ليك شو كمبور، ليك ليك الكمبورة، ليك دمي واحد. له headshot المعلم هون. أنا بس كمبر، أنا مكمبر. لو ما كان مكمبر كان يمكن قتلني، ما بعرف. نطلع على السطح لفوق. لا إن شاء الله ما يطلع لي بشي. دقاقو شفته. ايه والله أثرت فيه. الله أكبر. وين لحقني على الدعسة هذا؟ غبولك. قتلني. عندنا مقلتش اللعبة. طلع شوي يعني، شوي مو كتير، بس مو مشكلة. أنا ما بيعرف يساوي هالاعدادات مثلي، أنا ما حاطة هذا الضرب فوق. هلا بآخر المقطع بأرجيكم شلون هو قاعد فوق. شفته أنا فوق، ما شفته، بس وين ال noob؟ حيكون وراي هلا الصبح. بظن هون ليكو ليكو. والله عرفت أنا شفته. ما في طلقة واحدة بنزلني. فهمت أنا شو عامل. فعل طلقة واحدة، فعلها. أنا بأي طلقة بموت. نشتري هيك ما يكون يعني. كيفك نوبي؟ بدك تموت بقى، اموت بقى. هاي تشات ابلع. معانا يجيب الكلاب بالشرف. ضربة واحدة يا عم. سلام عمو. مدريش وينك، وينك يا أخي يا كمبورة، وينك؟ شي يكون كمبر ليه؟ وينه؟ عاد اللي عالجسر وعم يستناني وناطيلي. هنكمل game تاني. طبعا النتيجة يا شباب 11 إلو وأنا 3 كلات بس. طبعا شلون جاب هذول 11 kill؟ طبعا ضربة واحدة يعني مقتلني، منزلني طلقة واحدة مدري ليش. خليكم. طبعا أنا الفريق الأزرق اشتري. معي مخار كثير، هذا معي نيرة. نجم الخر ضروري. اشترينا بالغلط درع، يعني مو مشكلة. الدرع هو خصيص القنابل، عشان القنابل ما تموت منه. والله أنا بيعرف يلعب. ابلع ابلع. بس ما أقدم بالفرد، أنا ألعب منه بالفرد. وليش الطلقة الأسطورية؟ أموت. دمه مليان كان مات. ما يكون 22 22 22 ما كان يموت. أي طلقة خايف نزلني أنا. يا جماعة شفتوا، شفتوا قديش أكل ضرب؟ أيوه موت من أول. اعطيني فردي، نفس فردي. نشتري سلاح. طبعا جات لف. نشتري درع طبعا 500 ليرة. نهجو. وينك وينك؟ شي نطلع من فوق. يلا ليكو وينو؟ نوبي هذا ولا شو هذا؟ دمي ضربة. كبر أحسن شي. طبعا أحلى من الكبر. هاي شوفني نظاري مع ال noob أنا وأنا كبراتي. أنا بشوف. فهمت وين؟ يمكن كان على الجسر. هذا اسمه جسر، أنا مسميه جسر هذا. هنيك طالع له. هنيك كبر بالسودا. هي مسميها سودا لأنه مبين في حدا، لأنها كلها أسود ما مبين حدا فيها. تفوت لجوا جوا جوا ما عاد حدا بيشوفها. اليوم معنا إن شاء الله ما يكون فوق إنه بشوفنا نيكو. شفتوا طلقة واحدة؟ شفتوها بعينكم؟ ما في طلقة واحدة. أنا بعد 100 ضربة بيطلع لي 5 5 5 6 دمجة وما بيموت. ما أنا ضربة واحدة علي خلاص بيقتلني بينزلني. شفتوا؟ لا ما مات. طلع نطلع فوق. شايفني انا وعم اتحرك عم يشوفني. قديش النتيجة؟ 3-1. يلا ان شاء الله بنجيب kill واحد زيادة. بدي kill، بدي فوز عليها ال game بقى. حاجته ما عم يقتلني بالشرف اصلا، ضربة واحدة منزلني. اخيرا kill تاني. ناخد طبنجة تاني، ما اعطاني اياها، ما بغي، كبست عليها انضرب. يلا مو مشكلة. وين عني هيك. لا لا لا، أماني يا شباب، أماني نهرب. ما بعرف وين أنا، وين عم بروح. ضروري عميني. هلا نشتري عمي، نشتري الطبنجة تبع القهوة، نشتري درع. هاي طبعا العمي، هاي دخان، بتطلع دخان. هاي العمي. نشتري طبعا قنبلة عادية. زدت العمي، طبعا العمي بيعطوكم تنتين منه. هيك خلاص، ضربة واحدة مثله هو، ضربة واحدة قتلني أنا، ضربة واحدة نزلته. يلا نرجع نهجم. قد صارت؟ ايه 4-3 إله. لا مش مشكلة، أنا بنعدل النتيجة طالما يضربني. يلا شو قتلني هذا؟ والله هاكر حاسه، أنا مو هاكر يعني، بس ما في طريقتين يا طريقة عم ينزلني، بس أنا بعد 10 ضربات لينزله. هو طريقتين بينزلني يا طريقة. وين عنو؟ وينك؟ وينو؟ تخيل واحد ورا متكبر هذا، وانا قلت له انه ما في كمبرة. يلا لا لا عماني بيكون هو على الجسر. قلت لكم بعرف انا وينه. شايفني اعمل شو؟ بس بدنا ندقق اول شي، نرفع الطاقة، نرفع الأخير عشان نشوفه بقى، نشوفه. نيك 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 الشلف. ليك شلون شايفني طيب؟ والله هلا اشوف شلون بدي يطلع، بس يحطوني هنيك بس. هلا شوف هلا عمك الكمبر ما عاد يلائمني. شو بدك؟ شافني من أول ضاري، من أول هيدا. لا شفت 5 5 5، هو طلقة واحدة بس. بس ابلع headshot. هو احط لك السلاح اللي قتلك فيه والجمجمة، معناته هيك headshot يعني قتلته طلقة رأس يعني اجت براسه. نزلت عمي هون، خبي العمي التاني، بركي يطلع لي بوشي هلا. دايما هون. بسم الله. هون نزلت القنبلة، هون نزلت، أنا هون كنت، شلون متت يعني؟ شو هال game اللي بأسي؟ 8-4 له شرشحني. حنان طنبورة وآخر الدنيا اجت فيني. ما كنت أفهم من ال game شو عم يصير فيه. يلا روح، لم تكبر رصاص يا أخي. اطلع على الجسر احسن شي. وينه؟ ما في أنا وينه؟ طلع طاح النار. وينه؟ أنا كانوا أنا حالا نكمل، نكمل المغارة، نكمل هذا البوت. فت من فوق ما اجتكم اياه، من ورا ما اجتكم اياه. هاي بتطلع على الدرج، تيجي على هي. هون في نزلة بتوصلكم لجوا، تنزلوا فيها هون توصلكم لهون. شوفوا هون بتنزلوا، هاي نفس اللي بتوصلكم عليها. شو هلا وين ما بعرف. وين كانوا بي؟ خليكم نكبرهم، نكبرهم. يكون يمكن هون ما في حدا. وينه؟ وينك يا نوبي؟ كني وينه النوب؟ وينك؟ ما في كمان. أراني كبرها، أراني كبرها هون. كمان ما في حدا برا. نطلع لفوق. هيك الطاير بس لخني. ما أدري شو صاير لي أنا بالله. اللعبة معلقة عندي، مدري ما بعرف ليش. هيك شو من وين تفصلي؟ أوف. هون يكون خلص الفيديو. سلام. دقيقة، ذكرتوني. أول شي بدي أورجيكم كيف. أول شي لازم تكون إعدادات اللعبة، بدك تكون نازل عند اللعبة، تكبس على هاي تلت شخطات فوق، يطلع لك خيارات. قبل آخر خيار setting، تكبس عليه. في هون تنزل gameplay وهاي وهاي، بتاعتها بتكبس عليها، بتلاقي هون هاي الكلمتين، تكبس على setting buttons، تكبس عليها. كل شي تكبس عليها يطلع هون. بتغير مثلا، أورجيكم أنا هيك برفع لفوق، بروح هيك، نزل لتحت، يمين لتحت، وين هيك لتحت. بس لا تخلص كل شي. مثلا وين هاي، هاي المخازن صحيح بدي كبرها. طيب شلون تكبر؟ ما عرفت تطلع. انت بس تخلصوا ما بتكبسوا reset هيك، بس تكبسوا reset بيرجع بينعاد كل شي. تكبسوا back بيزبط كل شي. كبري نفسه 15 مثلا، نضرب ضربة 15. هون بيكون معنا خلاص المقطع. لا تنسوا توصلوا المقطع 10 لايكات وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل شي جديد. سلام.